تعرف ان في نوع من السالمونيلا اسمه سالمونيلا شبرا؟ والله اسمه سالمونيلا شبرا. احنا متطورين خلي بالك، لدرجه ان في ميكروب مشهور متسمي باسم شبرا في القاهره. السالمونيلا هي بكتيريا في منها اكتر من 2500 نوع، من اكتر انواع البكتيريا اللي بتتطور وبيطلع منها سلالات جديده، سلالات بتقاوم المضادات الحيويه، سلالات بتيجي في الانسان وفي الحيوان وفي الطيور. مرض مشهور جدا عند مربين الحمام وطيور الزينه، مفيش مربي حمام ما يعرفوش. لكن في حلقتنا النهارده هنتكلم عن السالمونيلا في الانسان والحيوان والطيور، وازاي ممكن تنتقل من الحيوان للانسان، وازاي احمي نفسي واحمي بيتي من مرض صعب زي ده. السالمونيلا زي ما قلنا هي نوع من البكتيريا بتعيش في امعاء الحيوانات والطيور، في منها الاف الانواع، بعضها بيصيب الطيور وبعضها بيصيب الحيوان وبعضها بيصيب الانسان وبعضها مشترك، دي اللي بنسميها زونوتيك او مرض مشترك. من اخطرها السالمونيلا انتريتيديز والسالمونيلا تايفيميوريوم اللي بتسبب التيفود، مرض مشهور قوي في البني ادمين. ازاي بقى بتنتقل للانسان؟ اول حاجه من البيض الملوث، البيض بتاع الفرخه المصابه بالسالمونيلا بيكون ملوث بالمرض. تاني حاجه التعامل مع طيور او الحيوانات المصابه بالمرض مباشره. تالت حاجه عن طريق الاواني اللي بنغسل فيها الفراخ او اللحوم قبل ما نحطها في الفريزر. الاطباق دي لازم تتغسل وتتطهر كويس، مش نشطفها بشويه ميه وناكل فيها، عشان البكتيريا دي بتعيش على الاسطح فتره طويله وممكن تعيش في الميه فتره طويله. طب ايه بقى اعراض السالمونيلا دي في الانسان؟ اسهال، قيء، درجه حراره عاليه، مغص شديد، احيانا صداع. والاعراض بتظهر بعد اكل طعام الملوث بالسالمونيلا من 6 ساعات ل 72 ساعه. طب ايه اعراضها في الطيور وخصوصا الحمام وطيور الزينه؟ في منها الشكل الحاد اللي بيعمل موت مفاجئ واسهالات شديده، ممكن خضراء او صفراء، ريحتها كريهه، وبتيجي خصوصا في الزغاليل الصغيره في الحمام او في الطيور الصغيره. وفي منها الحاله المزمنه اللي بتسبب هزال في جسم الطائر، بتلاقي جسم الطائر ضعيف واسهالات مستمره واحيانا رعشه في الاقدام، الطائر مش قادر يقف وفقدان في الشهيه. والسالمونيلا خلي بالك لكل المربيين مرض بينتقل عمودي، يعني بينتقل من الام للبيضه، يعني الجنين اللي بيطلع من البيضه يطلع مصاب بالسالمونيلا. طب في الكلاب والقطط الاصابه بتحصل لهم لو اكلوا اكل ملوث بالسالمونيلا، لحوم نيه او اي اكل ملوث بالمرض، بيظهر عليهم اسهال وقيء وخمول واحيانا فقدان تام للشهيه. والخطوره ان الحيوان المصاب ممكن ينقل المرض للانسان من غير ما يبان عليه اعراض. ازاي بقى نحمي نفسنا من المرض ده؟ اهم حاجه طهي الاكل كويس جدا، لازم نسوي الاكل كويس. الناس اللي بتحب الاكل رير او ميديوم، يعني مش مستوي قوي، نص نص، او الاكل يكون مستيكه زي ما بيسموه الاسكندرانيه، الحاجات دي تطلبها في مطاعم شغال فيها الميوزك دي. ما تروحش عند حماده كفته وتقول له انا عايز طبق ممبار نص سوا، لا، لازم يسويه كويس قوي. تاني حاجه البيض لازم يتغسل كويس قبل الاستخدام على طول، مش اول ما نشتريه نغسله. وان شاء الله في حلقه جايه هبقى اشرح لكم ازاي نحفظ البيض، بس البيض بيتغسل قبل الاستخدام مباشره. تالت حاجه بلاش ندخل اطفالنا يلعبوا مع الطيور بتاعتنا والحيوانات بتاعتنا، ودايما بعد ما نتعامل مع الطيور والحيوانات نغسل ايدينا كويس جدا بالماء والصابون. وطبعا ما تسيبش الاكل عريان او ممكن يجي عليه دبان، عشان الذباب من اكتر الحاجات اللي بتنقل الميكروب من حيوان مصاب او من براس حيوان مصاب او من اكل تاني في المرض الاكل السليم. والسالمونيلا بتتكاثر على الاكل السليم وتنتشر فيه، خصوصا لو مش محفوظ في الثلاجه. السالمونيلا مش مرض نادر، السالمونيلا موجوده حواليك في كل مكان، في البيض واللحمه وفي الميه، بس وعيك ونظافتك الشخصيه هي اهم خط دفاع ضد المرض. يا رب اكون قدرت اوصل لكم المعلومه بشكل بسيط. كان معاكم الدكتور شريف في برنامج عياده الدكتور البيطري.